بالنظر إلى أدلة الشهود بالإضافة إلى الأدلة التي لدينا فضلاً عن بشاعة الجريمة، وبموجب المادة 105 تسجن المتهمة ييلينا باكروفسكيا تولد 91 لمدة 8 سنوات في مجمع العمل الإجباري للنظام العام. الحكم ينفذ من هذه اللحظة. انزلوا لأشوف. ليش واقفة عندك؟ انزلي. يلا استعجلي. من عيوني. كيفكن؟ بعد زمان يا صبايا. أهلا وسهلا ناتاشا، شو القصة؟ ما طولتي الغيبة هالمرة. اشتقت لكم كثير، شو أعمل؟ ما في بعد عنكم. القلوب عند بعضها. أنا كأني بعرفك. حبيتها. شو كترانين. شكلك مو غريب علي. يمكن مستشبهة فيني. لا، ما أغباني. شفتك على التلفزيون، كنت وقتها عم طقحنك بقسم العجزة. تخيلي أيدا، هي الحلوة شلفت جوزها من على السطح مشان تلطش كل مصاري. شاطرة ماشكا، ما بيخفى عليكي شي. احذري شو، لازم نشرح لها لهالقطة قوانين القاووش عنا. قربي لعندي. نحن عنا الأغنياء بيدفعوا ضريبة أكتر من البقية. بدك تعيشي بسلام؟ بس أنا ما معي مصاري بنو. هاتي لشوف. لا، شوفوا البقية إذا بدكن، بس هذا لا. هاتي هاتي وليه؟ أعطيني الصورة. استني، مين اللي بالصورة؟ فرانسوفا. حاضر. لارينا. حاضر. أجافا. حاضر. شكلك يا تافهة مو عرفانة مع مين أنا. علقتي. حاضر. بقبرك بأرضك، عم جورجيا. تفهمي؟ حاضر. جيسيكا. حاضر. جوزيفين. حاضر. حاضر. بورا. ايه بعدي عني رح تموتيها شبه. انتهي بحالك. شو عم يصير عندك؟ كاتاليا. وقفي بالصف لشوف. طولين. ما عم تسمعي الحكي؟ ليتس. حاضر. شو عم بيصير عندك؟ نيروشنا. كله رواق، ما في شي. كل شي منيح هون. لينا. انتو شو عم تقولي؟ حاضر. كانت رح تموتها للمخلوقة. خليكن ساكتين. مين اللي انضرب؟ أنا. قولي لي مين اللي عمل فيكي هيك؟ أيدا، ما رح تعقلي؟ شكلك اشتقتي للمنفردة. تعالي لهون. أيامك هون صارت معدودة. ماريا تيريزا. حاضر.
الحياة هون أصعب من ما بتتخيلي. حاضر. إذا بدك تحشري أنفك بكل شيء ما رح يتركوكي بحالك. جوزفينا. ايه موجودة. ريهانة. حاضر. كل يوم نفس الأكل. أحسن والله قرفت عمري. عادي هون. شو اسمك؟ نينا. يا إلينا. كلي. صعب كتير تسميه أكل، بس تطلعي عليه مثل كأنه دواء لجسمك. أنت لازم تضلي قوية لتقدري تواجهي الحياة هون. أنا ما قتلت حدا. آخر همي حبيبتي ماني قاضية. ليش ما حدا عم يصدقني؟ حسيت إنك حدا منيح، بس قتلتي أو لا من وين بدي أعرف؟ كل يوم بشوف أشكال ألوان. ممكن تسمحي لي أحكي لك؟ أنا بحاجة لأحكي مع حدا يكون مصدقني. آسفة ما كان قصدي. شوفي هلا كمان. شفت عينك ستنا، دلقت عليها الشوربة. مانك متضايقة ما هيك؟ شوفي ما أنا متضايقة. عشو عم تطلعوا انت وياها؟ يلا التهوا باكلكم. بتعرفي ليش أنا مو بالمنفردة؟ لأني اشتريتهم. بس انتي هلأ مديونة إلي يا شاطرة. عدادك شغال. إذا ما دفعتيلي رح آخد روحك، رح موتك، مفهوم؟ جديدة. تعي معي. متعودة تشتغلي؟ مو وشها وش باين عليها نايطة وما بتعمل شي. رح تشوفي شلون رح تعذبك. بتعذبني بتروح على المنفردة. هذا محلك، روحي من هنيك. يلا على شغلك. لك حاجة طحنك، الكل على شغله. شو عم تعملي؟ هي كسرتها مشان ما تشتغل. لا مو صح. بتخربي شي تاني بيعاقبوا كل الفريق وبيعاقبوني أنا كمان، وأنا مو ناقصتك، عم تفهمي؟ لهيك اشتغلي مثل الخلق، يا أما بتلاقي حالك بالمنفردة. شو؟ وصلت الرسالة؟ لسه ما شفتي شي يا قطة. ولا كان يخطر لي إنه عم نتاجر بشغلات مغشوشة. وبعدين عرفت بالصدفة إنه جوزي كان عامل ورشة صياغة سرية، ولما انكشف هالشي قامت الدنيا وما قعدت، وبلشت الناس تهاجمني. الشاطر اللي طالبني كانوا مفكرين الذهب معي. جوزك شو؟ شو؟ ترك مصايبه علي وهرب. تشربي؟ لا. ولا للحظة فكرت إنه ممكن يساوي هيك. أنا كمان ما فكرت إنه ممكن أتقاسم بنتي مع جوزي، وليكي وين صفيت بالآخير. لكان هي بنتك مو هيك؟ البنت يلي معك بالصورة قديشها حلوة. فكرة إنه ممكن تنطرك؟ بعد 8 سنين بتطلعي ختيارة ودوبك تمشي، ما رح تعرفك حتى. أي من هلأ نسيتك. بكل الأحوال ما رح تنطرق. ماشكا، فكري منيح مين رح ينترك بس تطلعي من هون، لهيك اتركيها بهمها. انت التهي بحالك. أنا أمي ناطرتني ورح تشوفني عم المهم تفهمي. انت لهالمسكينة ما رح تتذكر اسمها.
وقت تشوفها يا بنتي أنا اللي قتلت أبوكي، تعالي اشتقت لك. حاج مسخرة. اسمعي هالكلمتين يا حلوة، انتي مديونة لإلي، ولبين ما تدفعي رح تعملي كل شي بطلبه. اتركيها بحالها بقى. نينا، التهي بحالك ولا تتدخلي، وبعدين هالأشكال ما بدها مين يحميها. انتو بتعرفوا إنه هي مديونة لإلي، هذا حقي وبدها توفيه. مالك عندي شي؟ اتركيها. إلي ولا ما إلي؟ يا لينا، عندك زيارة. يلا فوتي، خليكي قاعدة بمكانك إذا بتريدي. حبيبتي. أنا عرفت من الجرايد، ما عم صدق، مستحيل، أنتِ ما بتعملي هيك شي. بترجاكي قولي لي بنتي، أنتِ ما دخلك ما هيك؟ ما فيني أعيش هون ماما، أنا رح موت. حاسة بحياتي ما رح أقدر أطلع من هالمكان البشع. خايفة ما أقدر أشوف ليزا مرة تانية. بترجاكي خلص، لا تحكي هيك. اهدي بنتي، حبيبتي، تنحل، لا تبكي. بترجاكي خلص، أنا رح لاقي حل، بس أنتِ ما لازم تيأسي. إيه، تحملي كرمالي ولا تبكي. هاي المرة شو دخلها؟ نحن عم نحقق بقصة البرج. ايه بس الجريمة صارت فوراً بعد مشكلة الانهيار، وجوزها كان المدير التنفيذي تبع الشركة بهذا الوقت، في رابط بيناتهم. صباح الخير، بخصوص الاجتماع الكل جاهز، ما بقي غير انت وبافل، والملفات اللي طلبتها كلها صارت جاهزة. طيب جايين. يلا. شو مانك جاي؟ مبلا. اسمع، انت بتقدر تأمن لي مقابلة مع يلينا عن طريق شي حدا من معارفك؟ رح أشوف، رح أعمل جهدي وأتصل تليفوناتي، بلكي بيمشي الحال. أنا معتمد عليك. هلا بس يجي. مرحبا شباب. أهلين أستاذ. يلا جاهزين. مفكرة تسرقي هون؟ أنا كنت عم ساوي لعبة لبنتي، وعم باخد الشقف الزايدة اللي هنن على الكب. ورجيني إياها. خيطتي من قبل؟ مبين خياطتك راكزة، العروة ظابطة معك، والدرزة كمان. تقدري تعملي جاكيت ولا لا؟ بقدر ساوي. إذا اشتغلنا سوا رح تكون طاقة الفرج انفتحت لك. خدي خبيها. تفضلوا صبايا. نحن يلي ظريف. حلو، ظريف اللي جاي. والله يلا تفضلي. ايه استنوني. شرفوا يا بنات. جايين شو مفكرين رح تتوزعون لحالكم؟ هذا الشهر رح نعيشه بسلام. قرب عليا. وانتي يا قطة ما تنسي الدين تبعك.
ماني نسيانتك. لا تكونوا طماعين في غيركم. روحي انتي، لا بقى تتأخري. يا صبايا، هاي شوية فواكه الكل يتضيف. تفضلي هي كتير طيبين. شو المناسبة؟ وأخيراً رح أطلع من هون. عن جد؟ خلص أنا أخذت، خذوا الباقي. ليش عم يسمحوا بالإفراج المشروط؟ لا تنطري هيك شي منهم. حاج قطعة اللي تولى قضيتي بيرشنيف سمعانة فيه؟ لا. محامي كتير شاطر بس تكلفته كبيرة، لهيك اضطريت أدفع له كل المصاري يلي معي. الحرية غالية حبيبتي. هي كتير طيبة، أنا بحبها. بتعرفي إني زمان ما أكلت فواكه. والله وأنا اشتقت لحياتي الطبيعية برات هالحيطان. أنا بعمري ما حبيت الشوبينج، شو جايبين؟ بس هلأ جاي عبالي افتل كل الأسواق، اصرف بلاوي مصاري واشتري كل شي مو لازمني، وبعدين اقعد بكافيه واحمل هالأكياس هي واشرب قهوة. هاي الشغلات البسيطة فجأة بتصيري تقدريهم بس تفقديهم. نينا، قولي لي، أنت متأكدة إنه هذا بيرشنيف هو عن جد محامي شاطر؟ لحد هلأ ما خسر ولا قضية. طيب لو سمحتي، فيك تساعديني لأقدر أوصل له؟ أكيد، أنا بخبره عنك. كاسك بصحة النجاح. نحن الاثنين رح نطلع من هون عن قريب. صباح الخير للكل. أهلين صباح خالة النور. أريانا. ليزا حبيبتي، طلعي شوفي شو جبت لك معي. هي الهدية الحلوة لإلك. شو جايبتيلي؟ يلا رح ورجيكي إياها. شوفي. ياي بيت حلو كتير. شايفة؟ بيت حقيقي، بس عجبك؟ مين هدول؟ هدول ماما وبابا، شو حلو. وهدول أولادهم، وهذا هذا جدهم كمان. طلعي هون في كذا طابق، غرفة لكل واحد من هالعيلة، بيقدروا يشوفوا حالهم بالمراية. رح اترككم براحتكم، شوفكم المساء. شوفي هون في تخت كبير ايه وفي كراسي طبعاً. وغراض مطبخ كمان. بدك نفتحها؟ ايه. بتساعديني؟ نامت وأخيراً ما قدرت تشبع لعب بهالبيت. شكرا كتير إلك. على شو؟ على إنه خليتي ليزا تضحك من قلبها. بالحقيقة أنا كنت أحلم بهيك طفولة بصغري، لأنه بابا تركنا وأمي ما قدرت توفر لنا كل هالشي. بس هي وعدتني إنه بس ترجع تتزوج رح تجيب لي كل شي بدي إياه. تخيل إنه كل يوم كنت أدعي يا رب أمي بسرعة تتزوج، يا رب أمي بسرعة تتزوج. وماما بالآخر تزوجت، بس بدل ما تجيب لي ألعاب جابت لي أخت. والألعاب صارت إلها، ولهيك أنا اليوم حققت حلمي اللي حلمت فيه وأنا صغيرة. وهديتي حلمك لليزا. أي لما تصير تعطي من قلبك رح تكون بقمة السعادة. أنا نعست. تصبح على خير. وأنت من أهله. تحركي تحركي. صباح الخير. اسمي بافليو رومن. أنا بكون صحفي وحابب أحكي معك لو سمحتي. تفضلي ارتاحي. وأخيراً إجيتوا؟ أنا فكرت إنه ما حدا ممكن يوصل لي بقى. أنا قولي. صدقني مو أنا اللي قتلته لجوزي. آخر مرة شفته فيها كانت قبل ما يموت بيومين. بفهمك، بس أنا كنت بدي أحكي معك عن شيء تاني، مو عن هذا الموضوع. أنتِ بتعرفي أي شيء عن انهيار البرج يلي مسؤولة عنه شركة والد زوجك؟
بس شو دخل البرج بالموضوع؟ هو موضوع التحقيق تبعي، وأنا كنت عم أكتب مقال عن هالشي. طيب شو عن إنه أخذوا طفلة صغيرة من أمها تدمرت حياتها كرمال شي ما عملته؟ ما بدك تكتب عن هذا الشي كمان؟ أنا بعتذر، مقدر وضعك كتير، بس بتمنى كمان تحاولي تفهميني. موضوعنا بيتعلق بالأبنية، اختصاصي التحقيقات يلي بتتعلق بالأعمال، فبتمنى تعذريني. لا، أنت اللي بدك تعذرني. ما بقدر ساعد حضرتك بشي، ما عندي أي فكرة عن الموضوع. إذا بتريدي يا لينا اسمعيني شوي. في ضحايا راحت بانهيار البرج وزوجك كان مسؤول عنه. لو سمحتي نحن خلصنا. وين حطها؟ حطيها هنيك. مو هيك. هيك. بصراحة حلو كتير. ايه، بس هون بده شوية تطريز مثل اللي عملتيه على الجاكيت. بتخيل بيطلع أحلى. ايه بطرزه. اتفقنا يا لينا، هدول مستعجلة عليهم كتير، يعني بدي إياهم بأسبوع. بعد أسبوع؟ ماشكا رح يطالعوها بهاليومين، ومحل المديرة التنفيذية رح يفضى. فهمتي شو بقصد بهالحكي؟ طبعاً فهمته. وراتب المديرة التنفيذية أكبر ما هيك؟ هالشي أنا بقرره. لازمك مصاري؟ علي دين. ماشي، اعملي يلي قلت لك عليه، بزد لك المصاري شوي. شكراً إلك. يلا روحي على شغلك، دوبك تلحقي الطلبية بأسبوع. شو هالحلاوة كلها؟ خياطة ممتازة، خسارة تضيعي وحدة مثلها. وليش لا ضيعها؟ سمعت عم تحكي مع نينا بدها تشوف بير شنيفة مشان يخلصها من هالعذاب. هذا محامي؟ قال مو خسران ولا قضية. بخونفا. حاضر. سونزفا. حاضرة. أيدا. ليك نيستنا. شرفها. حاضر. يلينا. حاضر. ماشكا. ليكني. بدهم يلينا جوا. باكروفيسكيا، تعالي لهون. لوين رايحين؟ رايحين على المنفردة. ليش على المنفردة؟ أنا شو ساوي؟ فسدت عليكي رئيسة الفريق، خالفتي النظام بمعمل الخياطة وفي شهود، رح تقضي 7 أيام. بس أنا ما سويت شي. ما بتفرق معي، أنا إجاني أمر وعم نفذه. طيب خليني أحكي مع حدا، أمي جاي لهون بكرة وضروري كتير إني خبرها عن المحامي. ما بقدر فيدك بشي، أنا بس بتجيني أوامر وبنفذها.
يستموا على القهوة. لسه ما شربتها اليوم. ما بقدر قاوم ريحتها. ما قلت لي وين التقرير يلي طلبته عن معمل تيمور؟ من ايمتى وعدتني تقدم التقرير؟ شو قصتك؟ صار لك يومين ثلاثة مو على بعضك. أعطيني يومين. ماشي، احكي لي عن روحتك، كيف كانت؟ فظيعة. للأسف رفضت تساعدني. ما في شي بخصوص هالقضية عم يزبط معي. شو كنت ناطر منها لك المخلوقة قتلت زوجها بكل برادة قلب؟ معقول ترضى تساعدك؟ بجوز ما قتلته. ما بتشبه المجرمين. لا. كيف اكتشفت هالشي بقى؟ من أسلوبها بالحكي، من نظراتها. ما بعرف، بس عندي إحساس قوي إنها بريئة. عاملتي لي فيه أضراب. هذا تاني يوم ما بتاكلي فيه شي. يلا تعالي، المديرة طالبتك. بس أنا تعبانة، ما فيني أقوم، ساعديني. ما رح نساعدك، قومي لحالك. الخط على الخط، ما في ميلان، مبين عليها محترفة. قلي لي شو يلي زعجك فيها؟ الخياطة يلي قبلها كانت أسوأ. عم بتخرب أدوات المشغل، غير هيك لقطة كذا مرة عم تسرق. حاجة الفيوت دوري علي، ليش عم تفتري عليها؟ بصراحة ستنا سمعت بدها تعين محامي شاطر مشان ترجع تفتح ملفها. خايفة يطلقوا سراحة على بكير، وانتي هلأ بلشتي تمشي طلباتك؟ يا لينا برا فوتها؟ فوتي لشوف. تعالي لعندي. عم يقولوا إنك شاطرة. عن قريب عيد ميلادي وصيت على فستان على الانترنت، إجا مضروب كالعادة، وبالمحلات ما عم لاقي طلبي. أغبياء، بتلاقي تياب لبنات نحاف، يا أما تياب عجايز. المهم بدي منك تخيطي لي فستان ب3 أيام. وإذا ما بتلحقي، هي بتعرف شغلة معك، ما بدي أعرف شو ممكن تعمل فيكي. الأحسن لإلك تلحقي تساويه. طيب، رح ساوي. بقدر أعمل لك إياه بيومين، بس بترجاكي أعطيني إذن زيارة. أمي بدها تجي لهون لعندي. بكل وقاحة عم تحطي لي شروط؟ ماشي، انت خيطيه بالأول، بعدين منشوف. ليكو صار جاهز. رح تخيطي لي واحد مثله. ولا قلك بلا، إذا عرفت المديرة إني عملت مثل فستانة بتجن وبتبعتني على سيبيريا. برافو عليكي، طالع بجنن. قلتك رح يسمحوا لي شوف أمي؟ أنا رح أقنعهم. شكراً إلك. ايمت فيني احكي مع امي؟ هلا شوي وبتحاكيها.
مثل ما قلت لك، مفاجأة على الملكان بتجنن مثل ما طلبتيه، ومن تحت كشكش، بابيوني مثل يلي بالمجلة، نفسه خلص. تماماً. شوف بعدين بقرر. إذا كل شي مثل ما عم تقولي رح كافيكي، مع إنه بعرف كتير منيح هالطلبات يلي بتجيكي بتاخدي أكتر من راتبي. شو هاد؟ أنا ما دخلني بكل هاد، صدقيني ما كان هيك من شوي. هاي الخبيثة يلينا ساوت فيه هيك لتعاقبني، بورجيها حقيرة، هي اللي ساوت بالفستان هيك. رح أعاقبك عقاب ما بتتخيليه أبداً، ورح أكتب لك كم كلمة حلوة بالملف تبعك، حتى بالمقابر ما رح ياخدوكي تحرسي. بشو متخيلتيني بدي روح على عيد ميلادي هلأ؟ بالبدلة؟ ليش واقفين هون؟ دبري حالك بالوقت اللي معك لتصلحيه، وإلا أقسم بالله برجعك من محل ما طلعتي، وبحياتك ما عاد تطلعي من المنفردة. مكانها هونيك أساساً. استني دقيقة، كرمال الله استني. ما تاكلي هم، أنا هلأ رح ساوي فورا. هي بعد ساعتين طالعة. ساعتين؟ خلص أنا رح خلصه قبل هالوقت، بلحق إني ساوي، صدقيني بوعدك. يلا بلشي، الوقت عم يروح. قلتلك ما كان في داعي تتشفتري، وهلأ انقبري اشتغلي من جديد. رح زبطه. يلا يا لينا. مع السلامة ست لودميلا. الله ست يسلمك. لودميلا وقفي شوي، الفستان صار جاهز. بترجاكي وقفي، هذا فستان حضرتك جاهز لتلبسيه. خليه إلك، ما بلبس هيك بهدلة. طلعي عليه بعدين قرري، رح يعجبك كتير أنا متأكدة، صار أحسن من قبل. خديه منا. شكراً إليك. خدي لعم شوفها وضوية، ما في الواحد يسترخي شوي؟ وهي يعني انت نظيفة؟ عاشتك حكي فاضي، كل غراضك بتوقع ضبيت كل شي. اي انا شفتك بعيني. بكرة على موسكو لمراجعة القضية، وبعدين رايحة بوشي على بيتي. روقي، ليش زعلانة؟ مانك مبسوطة لي؟ شو عم تحكي نينا؟ طبعاً مبسوطة وكتير كمان. قلتلك بأحلامك بتغلبيني. بس هدول التنتين رح ياكلوني بلا ملح من دونك. بدي أحكي لك قصة عن مرة بحبها. ستي فاليا كانت مناضلة، كانت تقلع الكل من عندها إلا أنا. كانت تحبني وتحكي لي قصص. بوقت الحرب كانت أسيرة، وبعدين انسجنت لأنه استسلمت للألمان. قدرت تقاوم كل هالشي، انسجنت وعاشت الحرب، وبعدها عاشت حياة طويلة. لو عليها بتعيد حياتها. السمك الميت بيسبح مع التيار، بس العايش بيسبح ضده. يا لينا، انتي عايشة، وبدي اياكي هلأ توعديني ما تستسلمي. عن جد عم تحكي؟ ما رح أستسلم. ستك كان معها حق. توعديني؟ بوعدك رح ضل قوية. تفضل. معي يا لينا. فوتي لشوف. برجع بحاكيك. عدي لشوف.